السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راك حاب l'affaire خويا العزيز؟ تبعني، جبت لك affaire شابة بزاف. الخطوط الجوية السعودية في البيار راهم دايرين تخفيضات 5,300,000 تذكرة من الجزائر العاصمة إلى جدة، من جدة إلى الجزائر العاصمة، تسمى aller-retour ب5,300,000. فيها حقيبة تاع 10 كيلو وفيها cabane اللي تتكركر 23 كيلو، تسمى حب يقول 33 كيلو، 33 كيلو تكفيك. تبعني خويا العزيز، تقدر دوكا تروح دير عمره رخيصه. شهر اكتوبر، la fin تاع سبتمبر وشهر اكتوبر ونوفمبر راهم كاينين تخفيضات يوصلوا حتى ل 5,300,000. دوك نوريكم capture شحال راهم يديروا الاسعار ونعاودوا نرجعوا نفهمكم. كيما شفتوا خاوتي الاسعار 5,300,000 برك، هذا ما كان. زيد لها فيزا 2,600,000 سياحية وراك تما 7,500,000، 8 ملايين راك تما في جده. زيد لها شوية transport، كاش اوتيل محترم هكذايا ماشي لوكس وماشي عيان، طيح لك العمرة غير ب 11 مليون خويا العزيز، تعتمر ب 11 مليون، 12 مليون maximum. صح، هذه بالنسبة للتذاكر. bon على بالي كاين ناس راح يقولوا لي احجز لنا وكذا، والله غير انا اللي خدام يا خوتي، تما نجيكم من دوكا انا نوري لكم l'affaire برك. وغدوه ان شاء الله باذن الله راني طالع لازفي السعودية ان شاء الله، نطلع الصباح شوية بكري هكذايا وراح نتلاقى normalement نتلاقى بالمسؤولين تاع ازفي. حبيت نتكلم عليهم معاهم على موضوع هادو اللي يسكنوا بعاد. normalement راهي كاينه طريقه تولي تحجز من ولايتك، ما كان تشقي لهنايا. غدوه كي يكون تما ماذا بيا باش نعطيكم الطالع تاع الطالع، دوك هما يزيدوا يفهموكم مليح مليح هكذا. ونزيد لكم فندق واحد اخر، ونزيد لكم تذكره ب5 ملايين، الفيزا كاين تاع 2,600,000، قلنا فيزا سياحية، والا ما عندكش كوار دير فيزا عمره راهي ب4 ملايين، تسمى تسقم لك 9 ملايين، ونزيدوا لها اوتيل كيما هذا. تبع. السلام عليكم خويا شوقي، ربي يبارك فيك. رانا جينا الفندق المقام الراقي والحمد لله رانا كرينا عنده، استقبلنا احسن استقبال. كي قلت له شوقي فلوك بعثنا. رانا طالعين دوك الغرفة. الغرفة تاعنا، بسم الله. هاي الغرفة ما شاء الله، وبارك الله فيك على المعلومة وربي يجازيك إن شاء الله. ما شاء الله. كاين حتى المطبخ اللي قلت لنا عليه موفر. بارك الله فيك خويا شوقي. اوتيل هدايا رخيص حتى ما تامنش، غرفة رباعية ب 60 ريال. عباك شنو 60 ريال؟ وين جاي هذا الفندق؟ جاي في شارع الجميزه en face فندق جايان اللي مكاتبينه 900 متر، هو 1400. انا نعطيك direct، ما هنا نقول لك لا 900 ما نطمعك، 1400 كاين transport ولا تهبط à pied، عندك 20 دقيقة راك في الحارة هكذا. خوتي ان شاء الله نكونوا فدناكم، وغدوه استناو ثاني فيديو ان شاء الله من الازفي direct باذن الله. باذن الله غدوه نكون في الازفي ونسي نفيد خاوتنا هذوما اللي راهم بعاد، surtout من جهة الصحراء، جهة عنابه، وهران، اللي ما يقدرش يجي لهنايا. normalement راني تكلمت مع خونا اسلام تما، عطاني موعد غدوه ان شاء الله باش يزيد يفهمكم كيفاش تحجز بلا ما تشقل لهنايا هكذا. خوتي السلام عليكم، ادعيو لنا برك العجوز، هذا ما كان. السلام عليكم.